السلام عليكم ومرحبا بالجميع. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله تعالى يعني غادي نبداو لي زيكزيرسيس كونسيرن لي بويسونس، يعني الدرس ديال القوى. فغادي نشوفوا اول تمرين اللي هو اون جينيرال كيفاش كنخدموا بالقوى، كيفاش كنديروا ليها. ليكزيرسيس اللي غادي يكون من بعد ان شاء الله تعالى غادي يكون بلابليكاسيون نوميريك، غادي نخلي لكم الرابط ديالو في الوصف. ومن بعد ان شاء الله تعالى غادي يكون كذلك الكتابه العلميه، l'écriture scientifique ديال لي نومبر. دونك غادي نبداو باول حاجه. عندنا اون جينيرال هادو هما القواعد اللي كنحتاجو في الدرس ديال لي بويسونس. دونك دائما تحطوهم في الجنب ياك، وفاش تحط لكم واحد الحساب تخدموا بقاعده من القواعد وغادي نشوفوا كيفاش. دونك عندنا اول اكزرسيس، عندنا ا كتساوي ا على بويسونس 5 فوا ا على بويسونس 13 فوا ا على بويسونس موان 7. هنا غادي نحتاجوا لهاد القاعده هذه الاولانيه. ملي كتكون عندي ا بويسونس ديال واحد لو نومبر فوا ا في لا بويسونس ديال واحد اوتر نومبر، شنو كندير؟ كنحتفظ بديك ا ولكن كنجمع لي بويسونس. بمعنى ان في هاد ليكزامبل اللي عندي كتساوي، غادي نحتفظ ب ا ياك، وغادي نجمع لي بويسونس. يعني عندي 5 بلس 13 موان 7 كتساوي a à la puissance 18 moins 7. يعني a كتساوي 11. b عندنا a à la puissance 4 كلها à la puissance moins 2 fois a à la puissance moins 3 كلها à la puissance moins 7. دونك هاد القاعده اللي عندي هنا هي هاد القاعده الثانيه. فاش كيكون عندي ا على بويسونس ام على بويسونس ان هي ا، وكنضرب هذيك جوج ديال لي بويسونس، يعني ام فوا ان. هنا شنو غادي تعطيني؟ غتعطيني هي ا على بويسونس 4 في موان 2 فوا ا على بويسونس موان 3 في موان 7. يعني هي ا على بويسونس موان 8 فوا ا على بويسونس 21. هنا رجعنا للقاعده الاولانيه ديال لي بويسونس، يعني غادي نجمعهم. كتعطيني هي ا على بويسونس 21 موان 8 اللي هي ا على بويسونس 13. 21 ناقص 8 هي 13. هذا بالنسبه للبي. بالنسبه للسي عندي 6 على بويسونس 3 بلس 10 على بويسونس 4 موان 2 ا او كاري سور 2 ا او كاري. هنا عندي لي بويسونس مختلفين وعندي الزائد والناقص، دونك ما كنجمعهمش، الا انني غادي هنا هاد 6 و10 و2 كلها مولتيبل ديال 2 و ا على بويسونس 3 على بويسونس 4 ا او كاري حتى هي مولتيبل ديال ا او كاري. دونك غادي نحاول نفاكتوريزي ياك بجوج ا او كاري. دونك الفوق غادي تكون عندي جوج ا او كاري. شنو غتبقى لي؟ هنا غتبقى لي 3 ا. هنا عندي دائما كنجمعوا، دابا غادي نقصوا 3 ناقص جوج غادي تعطيني هي 1. 3 ناقص جوج هي 1 زائد هنا غتبقى لي 5. وهنا عندي ا على بويسونس 4 الا حيدت منها جوج غادي تبقى ليا جوج ناقص هنا جوج ا او كاري وهنا جوج ا او كاري، يعني غادي يبقى ليا 1. ولتحت عندي هي جوج ا او كاري. دونك الا اختزلت بجوج ا او كاري وجوج ا او كاري غادي تبقى ليا هي 3 ا بلس 5 ا او كاري موان 0. نخليها هكا اولا نكتبوا لي بويسونس من الكبير للصغير، يعني غتعطيني 5 ا او كاري بلس 3 ا موان 0. هذه هي السي. بالنسبه للدي، دي عندنا هي 1 بلس 3 موان ا سور 1 بلس ا كلشي على بويسونس موان 0 وهذاك العدد كامل على بويسونس موان 0. دونك اول حاجه غادي نديروها هي غادي نخدموا هذا الدخلاني ياك، وعاد نخدموا اللي من برا. دونك كتساوي
واحد زائد هنا عندي على بويسونس موان زان، وفاش يكون عندي على بويسونس موان واحد الان كنقلب هذيك العدد تيولي 1 سور داك العدد بنفس لا بويسونس. دونك غادي نقلب هذا العدد الدخلاني غادي يولي هو واحد زائد ا على 3 ناقص ا، وهاد لا بويسونس حيت عندي غير 1 دونك غنخليها بحال ما كتبت والو. دونك عندي 1 وهنايا على بويسونس موان زان. دونك اول حاجه غنحسب الدخلاني يعني بحال غنوحد المقام. دونك هنا غادي تعطيني 3 موان ا sur 3 moins a plus 1 plus a sur 3 moins a كلشي على بويسونس موان زان. فهمنا؟ دونك شنو كتساوي؟ كتساوي عندي 3 هنا حيت عندي الزائد دونك هي 3 moins a، هنا عندي 3 moins a plus 1 plus a على بويسونس موان زان. دونك غتمشي ا مع موان ا، غتبقى ليا الفوق هي 4 على 3 موان ا على بويسونس موان زان. وحيت عندي على بويسونس موان زان دونك يمكن لي نقلب هاد العدد هذا باش نحيد ديك الموان، غادي يعطيني هو 3 موان ا سور 4 وغادي تعطيني غير على بويسونس 1 بحال ما كايناش داك الان. دونك غادي تعطيني هي 3 moins a sur 4. Donc, بالنسبة ل E عندنا a au carré b à la puissance 3 بجوجهم à la puissance 2 a à la puissance moins 4 b à la puissance moins 6. donc هنا أول حاجة غادي نفكو هادي وعاد نحسبو مع هادي. donc غادي تعطينا هي a au carré في b à la puissance 3 à la puissance 2 fois a à la puissance moins 4 fois b à la puissance moins 6. شنو غادي تعطينا؟ غتعطينا هي a au carré يعني جوج في جوج، غادي تعطينا هي a جوج في جوج في b 3 في جوج في a à la puissance moins 4 fois b à la puissance moins 6. donc هذه كتعطينا هي a à la puissance 4 b à la puissance 6 a à la puissance moins 4 b à la puissance moins 6. دابا عاد يمكن لي نجمع هادوك لي بويسونس بالنسبه لكل عدد. غادي تعطيني هي a à la puissance 4 moins 4 b à la puissance 6 moins 6. donc كنجمع لي بويسونس غادي تعطيني هي a à la puissance 0 fois b à la puissance 0. donc هذه ما كتساويش 0 ولكن كتساوي 1، فغادي تعطيني هي 1 fois 1 كتعطيني هي 1. donc E égale à 1. دابا غادي نشوفو F عندنا هي A على في B à la puissance 3 بجوجهم à la puissance 2 sur A à la puissance 3 B au carré. facteur ديال A sur B à la puissance 4 plus A au carré B à la puissance 3. donc أول حاجة غادي نفكو هادي ياك، ثم غادي نحاولوا نوحدوا المقام هنايا. فغادي تعطينا هي A au carré في B. دابا ولينا كنعرفوا ياك غتكون هي 3 في جوج، دونك غتعطينا هي 3 في جوج على A à la puissance 3 B au carré. غادي تعطيني هنايا الا بغيت نوحد المقام غادي يكون هو B sur B à la puissance 4. دونك هذه غتبقى كيف ما هي، وهذه غادي نضرب الفوق والتحت في B. دونك بلس A au carré B sur B à la puissance 4. باش يمكن لي نخرج A à la puissance 4 دونك كتعطيني هذه هي A au carré B à la puissance 6 sur A à la puissance 3 B au carré. هذه غادي نعمل ب A sur B à la puissance 4 fois A à la puissance sur B à la puissance 4.
هنا كتبقى ليا واحد وهنا كتبقى ليا بلوس ا بي، حيت خرجت غير ا من ا او كاري بقات ليا ا. دونك كتعطيني هنا غادي نكمل الحساب. ا او كاري في ا هي 2 زائد 1 دونك ا على بويسونس 3 b à la puissance 6 sur a à la puissance 3 b à la puissance عندي 2 و 4 دونك 2 زائد 4 هي 6. عندي هنايا فاكتور ديال 1 زائد ا بي. دونك هنا عندي الشيء اللي الفوق هو الشيء اللي لتحت غادي نختزل به، فغادي تعطيني 1 بلس ا بي. دونك هذا بالنسبه لاف. دابا غادي نشوفوا جي. جي عندي هي ا au carré b à la puissance 3 sur a b à la puissance 3 plus a au carré b à la puissance 4 sur a à la puissance 3 b à la puissance 5 كلشي موان ز. دونك اول حاجه غادي نديرها شنو هي؟ غادي نقاد هذه ونقاد هذه، فغادي تعطيني هي a au carré fois b à la puissance 3 sur a à la puissance 3 b à la puissance 3 ياك. هذه غادي نقلبها باش نحيد هاد الموانزه، غادي تعطيني هي بلس a à la puissance 3 b5 sur a au carré b à la puissance 4. دونك كتعطيني هنا يمكن لي نختزل غتمشي b à la puissance 3 مع b à la puissance 3 وهذه هي 3 ناقص 2. الا جبت هاد ا او كاري لهنايا غادي تعطيني هي 1 ديال a à la puissance 3 moins 2 ياك، بلس عندي هنايا 3 ناقص 2 دونك هنايا عندي ا 3 هذه الا طلعتها لهنا غادي تولي ناقص 2 و بي هي 5 ناقص 4 هذه عاوتاني غنطلعها الفوق، فكتعطيني هي 1 على ا زائد هذه هي ا وهذه هي بي. بغيت نخليها هكا نخليها، بغيت نوحد المقام غادي تعطيني هي 1 زائد ا او كاري بي سور ا. بالنسبه للاخرانيه اللي هي اش عندي هنايا 3 ديال لي نومبر ا و بي و سي وغادي نخدموا بنفس الطريقه. يعني عندي هنايا ا على بويسونس موان 3 على بويسونس 3 حيت هنا عندي الجداء، دونك عندي ا موان 3 فوا 3 في بي 2 فوا 3 في سي موان 5 فوا 3. هذا الاول. بالنسبه للثاني عندي ا غادي تكون 4 في ناقص 2 في b à la puissance moins 3 كلشي moins 3 كتساوي a à la puissance moins 9 ياك في b à la puissance 6 في c à la puissance moins 15. هذه هي a à la puissance moins 8 في b à la puissance moins 3 كلشي moins 3. دونك دابا خصني نكمل الحساب ديال هذه، غادي تعطيني هي a à la puissance moins 9 في b à la puissance 6 في a à la puissance moins 15. هذه هي a عندي moins 8 fois moins 3 moins 8 fois moins 3 هي 24 و b عندي هي moins 3 في moins 3 هي plus 9 plus 9. دونك غادي تعطيني هي a moins 9 plus 24 moins 9 plus 24 في b اللي هي 9 plus 6 في c اللي هي moins 15. دونك شنو غتعطيني؟ غتعطيني هي a à la puissance 15 في b à la puissance 15 في c à la puissance moins 15. دونك شنو غتعطيني؟ غتعطيني هي a à la puissance 15 في b à la puissance 15 sur c à la puissance 15.
يمكن لي نخليها هكا، يمكن لي نكتبها على شكل كتساوي ا في بي على سي كلشي على بويسونس 15. دونك تنتمنى ان التمرين يكون واضح وباين. كما قلنا في الفيديو الجاي غادي نديرو لابليكاسيون نوميريك. دونك شكرا على المتابعه ديالكم، كنتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم.